اليوم عندنا لعبتين الا يخبلن الا يموتن. اول مباراة اللي هي السيتي ضد ارسنال، يا ساتر على هاي المباراة، اجمل مباراة هي اليوم السيتي ضد ارسنال. يا اخي المباراة متعة راح تكون، وخاصة في ملعب الاتحاد وبتعليق حفيظ الدراجي. مباراة لوز، قسم بالله مباراة لوز. اليوم راح يلعبون الساعة ب6:30 السيتي ضد ارسنال. متعة متعة قسم بالله متعة. اذا تريد تستمتع اليوم باوع على السيتي ضد ارسنال. اما اللعبة الثانية او القمة الثانية، برشلونة ضد فيا ريال. اليوم راح يلعبون الساعة ب7:30 بتوقيت العراق، بتعليق علي محمد علي على ملعب فيا ريال. مباراة راح تكون صعبة على برشلونة، يعني هي مباراة هاي رد الثار مثل ما نقول. العام غلبونا بملعبنا 5-3، هالمرة راح نردها لهم ان شاء الله. اليوم مباراة يعني قمة قمة بين برشلونة وفيا ريال، خاصة برشلونة ضد فيا ريال. آخر 5 مواجهات 3 انتصارات لبرشلونة وانتصارين لفيا ريال، فيعني كل ما يلعبون قمة بين برشلونة وفيا ريال. أما عن تشكيلة برشلونة المستدعى المباراة، هاي التشكيلة قبالكم أو القائمة المستدعى المباراة، تشهد غياب 8 لاعبين أكيد اللي هم توريس وأروخو ولوبز وجابي وكل هاي اللاعبين غايبين، يعني 8 غيابات عن برشلونة اليوم، وكل الغيابات مهمة. برنال وديونج كل هاي اللاعبين غايبين عن برشلونة، بس كله وراح يفوزون برشلونة اليوم 3-1 أو 4-1 ورجعوا لي. انتم أيضا لا تنسون تكتبون توقعاتكم لمباراة السيتي ضد أرسنال وبرشلونة ضد فيا ريال.